اخوان، صباح الخير. اليوم الفيديو يخص ال credit card، ادخلوا شوفوه حتى ما تسالوني. بالنسبة للي مقدمين صار شهر وشهرين وثلاثة ويكتبوا لي بالتعليقات احنا صار لنا شهرين مقدمين، اخوي تاكد من نفسك انه انت التقديم مالتك انقبل لو ما انقبل، يعني قال لك تم قبول طلبك بنجاح. هاي وحده. الثانيه، تدخل على برنامج Super Key وبعدها على الوصل، اذا دازي لك رسالة بالكود يعني معناتها امورك طيبة وطابع لك اياه. اذا ماكو رسالة بالكود وقال لك قيد المراجعة او طلبك قيد الانتظار، معناتها اخويا انت ما موافقين على طلبك. ثالثا، اي واحد عنده التزام، عنده سلفني، عنده اقساط ماخذهن من جمعيات او منصة او سلفه، ما مشمول، راح يقول له قيد الانتظار او يقول له قيد المراجعه. وصلت الفكرة اخوان؟ فلا عبالك انت من متاخر انت مقدم، اتاكد. يلا تحياتي.